السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شوف تبارك الله ما شاء الله، صبت الشتا ولا الجو زوين. غادي للسوق، غادي نمشي نتقدى اشنو اللي خاصني. وليت كنتقدى راسي باش نعرف اشنو اللي غادي نجيب، اشنو اللي ما غاديش نجيب. غادي نديكم معايا لعند الخياط. اليوم ما مقدياش السلعة للمحل، غادي نمشي نتقدى غير اشنو اللي خاصني ونمشي عند الخياط ونديكم معايا. نخرجوا دابا نتسناو شي طاكسي تجي. اليوم السبت كيكون المركوب قليل في الصباح، وبغيت نمشي ونرجع باش نوجد الفطور. طريق خاوية والمنظر يا سلام، تبارك الله ما شاء الله. صبت الشتا ولا الدنيا على مزيناتها. انا وياكم والله. ولكن دابا غادي يبداو الطاكسيات كيرجعوا. هاد الوقت اللي فاش غادي نلقى المركوب. هانتوما البنات اللي دائما كتسولوني على الخياط فين جا، كيجي في هذا الشارع هذا اللي كيدخل القيصريه. هانتوما كتجيو خارجين من القيصريه، من هنايا كاينه هاد العلامة ديال القيف. هانتوما كاين هنايا واحد مول الفراش، الخياط هو هذا. كتمشيو مع هاد الزنقة هادي، الطريق ديالته راه معروفة. المهم احسن خياط خيط عندو حتى لدابا كاين هو، وكاين واحد الصديقة حتى هي كنخيط عندها. دابا نشاركها معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. الا بغيتي نصور معاها غادي نصور لكم فيديو عندها. ودابا وصلنا عند مصطفى. الوقت اللي مشى مصطفى يجيب لي الحوايج ديالي من المصبانه، جيت لقيتو مساليهم. نصور لكم المحل، نصور لكم الخياطة. ها انتم الخدمة عندهم نقية تبارك الله ما شاء الله، الله يزين الصنعة. ها انتم اختي ماشي غير الخياطة، الخياطة والفصاله، يعني صافي عبر عليك غادي يجيب القياس هو هذاك. ما تخميش ان جلابيت كتخسر ليك ولا قميص كيخسر. ها انتم وحاجه اخرى البنات، اي نوع ديال الخياطة، الرباطي، تنبس هكا بالعقيق، اي نوع ديال الخياطة عاجبكم هكا في التليفون صافي راه طبق الاصل، اي نوع يخيطوا لكم. دابا نشارك معكم انايا الحويجات اللي خيطت عندو، نوريكم الجلابه ديال صاحبتي. ها هي سلاها، هي هذه. ها انتم تبارك الله ما شاء الله، خيطات الجلابه بالقفطان، طلعت زوينة تبارك الله ما شاء الله، بصحتها وراحتها. جيت انا وياها حطيناهم. الحوايج ديالي انا مازال ما جابهمش من المصلوح، عاد مشى يجيبهم. وتا الوالدة حاطه عندو شي حاجة، قالت لي راه باقي ما وجدهاش، راه وجد غير حوايجك سيري جيبيهم. واليوم مسوقه غادي نوصل عندو ناخذ حوايجي، عاد غادي نهز القفه ديالتي ونمشي نتقدى اشنو اللي خاصني. هانتوما والشتا بدات كتصب تبارك الله. ها هما الحويجات جاو من المصبانه. هانتوما هادو جوج ديال الجلالب درتهم انا والوالدة بحال بحال. هانتوما خياطة ديال الشبيكه، ان الثوب خفيف. ها هي الاخرى، ها هي الثانية ديال الوالدة، حتى هي بالبرشمان. ها انتم كما كتشوفوا الفصاله ايفازي الفوق وكتجي تالقى العرض لتحت. الفصاله ما نذاكروش عليها، الله يعطيه صحيحته. مرحبا. نترحب بك الجنة اخويا. عقيقة. هذا ديال الوالدة. ديال الوالدة ديالك. ويه الله يعطيك الصحة. مرحبا. طلع زوين صراحة. طلع مزيان بالضفيره وعقيقه عقيقة. ها القفطان ديالك حتى هو. ها انتم البنات عطونا الراي ديالكم في ها هو الخياطة. ها. ها. كي جات؟ جا مزيان. الله يعطيك صحيحتك تبارك الله عليك. عقيقة عقيقة وبالضفيره. الخدمة راه متقونه تبارك الله عليك، والعبار عمرو خاص الله هي شي عبار الصراحة. الله داكشي باش عجبتني الخدمة عندو، خياط اللي تخيطي عندو ما تندميش. مرحبا. دابا راه كتجيبي الثوب ديالك وكتخيطي الحاجة باغا تفرحي بها، وإلا خسرات لك يطلع لك الدم. ودابا الناس راه داو من عندي جلالب اللي مخيط ليا، ودابا كيوصيو على حساب الصيف ان شاء الله الرحمن الرحيم. كيسولوا الحاكمين تاع تخيطي الجلالب ديال الكريب. هذه جلابه. الجلابه ديالك. شحال هذه ما درت جلابه في اللون الكحل. ها انتم انا كتعجبني المليفه. وفيها حمر دم الغزال. ها انتم الحمر دم الغزال، والخدمة بحالها بحال ديال صاحبتي. جلابه بالقفطان. هي دارت جلابه بالقفطان وانا عجبتني نديرها هكا بالجلابه، عجبني الكحل ويكون داخل فيها هكا دم الغزال. ها انتم من عند الكتاف الشكل ديال القط، الكميمات. الله يعطيك الصحة مصطفى تبارك الله عليك اخويا. مرحبا اختي. قفطان. هذا قفطان، هذه هي الكمخه ياك هي الكمخه. مصطفى. انا جاتني غير cadeau هاد القفيطات، انا راه جاني الثوب غير cadeau، جابهم لي خويا الله يعطيه الصحة، انا خيطتهم طلعوا زوينين تبارك الله عليك. صافي نوصل للدار ان شاء الله ونشارككم معاكم. خويا مصطفى هذا راه دارت الوالدة ديالك باش تحطو. جلابه ولا قفطان؟ بغيتو جلابه. واه جلابه. ها انتم بنت هاد العيد العيالات غيكونوا مخالفين غير في اللوان، اما كلشي غيكون لابس الكمخه. بحال هادي دبانه. ها صافي خفيفة وزوينه على حسب الثوب. الدريس هذا زوين، ها غنديروا ليها ان شاء الله. ان شاء الله الرحمن الرحيم تسهل الجنة الله يحفظك. وهذا هو المحل ديال مصطفى، راني شاركت معكم شحال من مرة، نعاود نشارك معكم الطريق اللي بغى يجي لعند مصطفى. الطريق اللي كطلعوا من القيصريه كتموا جايين على حساب الطريق ديال البلدية. المهم هنايا فين كاينه الجرده اللي كاين فيها الكيوسك، هنايا في هاد الزنقة معروف ما عندكم فين تلفوا. واللي جاي يقول لي راه من طرف حكيمة البرهميه راه غادي يصبر معاكم ياك مصطفى. هذاك الشيء اللي كاين. مرحبا. بزاف ديال الناس ولاو كيخيطوا عندو دابا من العائلة. علاش؟ لان عندو الاتقان، عندو المصداقية والكلمة، انه قال لك غادي يخدم لك الحاجة نهار الفلاني يجي عندو غادي تاخذي حاجتك. صافي. واهم حاجة هي القول. صافي انسان تقول لك غادي تجي تلقاي حاجتك موجودة، تجي تلقايها موجودة. يلا خويا مصطفى تبارك الله عليك، وكنشكركم بزاف تبارك الله عليكم. ودابا غادي نشارك معكم ان شاء الله الحويجات ملبوسين، تعطوني الراي ديالكم. ودابا من بعد ما سالينا مع حق الملح، ما عرفتش منين جابوا علينا هذه دخيله، هذه حاجة جديدة علينا حق الملح ديال رمضان. الاعتراف بالتعب ديال الام والاخت والزوجة خاص يكون واحد التقدير، واحد الاهتمام على طول العام، ماشي حتى لرمضان عاد غادي نعترفوا بالتعب ديالهم والمسؤولية اللي واخدين. المهم المراة تفرح براسها ويفرحوا بوليداتهم ويفرحوا ببنياتهم، حاجة زوينة بحال هكا تفرحوهم في الاعياد. اما حق الملح راه على طول العام. وهذا هو الفيديو شاركت معكم اليوم. انا دزت معكم ثاني الحق الطعام، دابا وصلت للخضره وال dessert، تقديت داكشي اللي خاصني، عمرت القفه ديالتي. الجو في السوق اليوم زوين مع صاب الشتا، واخا الدنيا مرونة شوية، ولكن واحد الجو كيفاش الناس كتقدى كتخطر والناس فرحانة بالشتا. الخير موجود، كلشي كاين. الحمد لله، اللهم لك الحمد، ربي يرحمنا، الله يعطينا منا على قد النفع. غادي نجمع التقديه ديالتي وغادي نمشي، غادي ناخذ ال sac، الجلابه، خديت الصباط، غادي ناخذ الفولار، وغادي نشارك معكم الحويجات اللي خيطت عند مصطفى. بالنسبة للرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف، الناس اللي بتواصل معاه، اللي ما عرفش باش توصل لعندو. وهذا هو الفيديو اللي شاركت معكم اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم خليوا لي les likes ديالكم والتعاليق. الى فيديو قادم ان شاء الله.